شوفوا معايا هاد الطريقة الرائعة اللي كتستعمل هاد السيدة باش كتزوق الكبوط ديالها ديال الصوف. كدير هاد النجيمات هادو في اللوينات، مثلا عندها هاد الكبوط في البيج، اختارت هاد اللوينات هادو جايين assortis مع هاد الزواقه هادي. وشوفوا كيفاش كدير الخدمة، دارت علامات في، من بعد كل دقه كتعاود تضرب فيها، دارت جوج خيوطه في هادي، عاوتاني ترجع تضرب في نفس الدقة. هي دارت 3 دابا، 3 د الخيوطه. من بعد ننتقل للجهة الاخرى، عاوتاني هذاك السطر غدير فيه 3 د الخيوطه، ولكن شوفوا في الوسط كيفاش دارت، يعني طلعت واحد الخيط الوسطاني ورجعت ضربات الفوق، عاوتاني ترجع لنفس الدقة، عاوتاني غادي تطلع الخيط الوسطاني وتضرب عاوتاني في نفس الدقة. ولا لاحظتوا راها كتقلب اليبره في الخيط الوسطاني باش ما تكاش في يديها. نتوما الا ما فهمتوش بقاو تعاودوا الفيديو حتى تفهموا، راه طريقه سهلة ومبسطه. ولا كنتو جداد اول مرة كتشاهدوا القناة، خليو معكم abonner و like و commentaire وبارطاجيو الفكرة باش كلشي يستافد.